اليوم زينب الموضوع ديالنا موضوع جدا مهم. بزاف ديال الناس في حياتهم اليوميه ما كيعرفوش يتعاملوا مع الادويه. كنعرفوا ان كاينه دائما واحد التاريخ ديال الصلاحيه، واللي حنا دائما بزاف ديال الناس اللي كتفوت او ما كنردوش البال، ما كنشوفوش فوقاش تسال هاد الدواء فوقاش ما تسالاش. عاد كاينين مجموعه من الطرق ديال الحفظ ديال هاد الادويه ديالنا اللي ايضا ما كنحترموهاش. اليوم من غير الادويه كاينين ايضا مواد تجميل اللي حتى الناس بالنسبه لهم يقدروا يبقاو عندهم حتى يتسالاو، حتى كتسالي هذيك العلبه ولا القنينه ديال الماده ديال التجميل عاد كنتخلصوا منها. كاين الزيوت الاساسيه اوسي اللي حتى هما ما كنعرفوش نتعاملوا معاهم، ومجموعه من المسائل اوتور دو هذا لو سوجي. دونك اليوم غادي نحاولوا نتكلموا مع الناس ونعطيهم مجموعه من التوجيهات ومجموعه من الطرق الصحيحه كيفاش يمكن لهم يحفظوا الادويه وايضا مواد التجميل ديالهم. وغادي نبداو بالادويه كيف ما كنعرفوا، كيف ما ذكرت في البدايه ديال التقديم ديالي، ان كاينه واحد لا دات دو بيرونبسيون او لا تاريخ ديال الصلاحيه ديال هذاك الضوء. علاش دار اصلا هذاك التاريخ في هذاك الدواء؟ الوغ مازال ما دار حتى داك التاريخ ديال الصلاحيه ديال الدواء، والا كانوا دي ريشيرش، كانوا ابحاث كيداروا على داك الدواء باش يقدروا يديروا اون دات. هذيك لا دات ما جاياش من الفراغ. نعم. دونك جوستومون دونك باش نديروا اون دات دو بيرامبسيون في لاندستري فارماسيوتيك في اللابوراتوار كيديروا دي زيسي اللي كيديروا على لو برودوي دي اكسبيريونس باش يشوفوا واش التكوين ولا لا فورمول ديال لو ميديكامون كتبقى ستابل، واش حاجه للوقت لا ستابيليتي الي غارانتي. حيت فاش كنبيعوا شي حاجه اللي كتكون سلميه، اللي كتكون سور. دونك la date de péremption كتخلي داك لا سورتي تكون فيريديك سيرتيفيي و سيرتين غير فداك لا دات اللي مكتوبه. او دولا د هذيك لا دات لو فابريكون ولا لو فارماسيان كيتجنب الاخطار، ما كيتحملش مسؤوليه ديال النتيجه. كيتحملش مسؤوليه باسكو يقدر الميديكامون او البرودوي كوزميتيك يقدر يتغير، تقدر تبدل فيه شي حاجه اللي ما كنشوفوهاش باسكو حنا دايرين دي تيست que sur هذيك لا دات ولا لا بيريود ديال لوتيليزاسيون ديال الدواء ولا ديال لي كوزميتيك. نعم. دونك اللي نفهموا ان واحد التاريخ ديال الصلاحيه ما كيدار الا وهاد الناس عرفوا علاش داروه، حيت حتى لهذاك لا دات فين كتبقى كيف ما كنقولوا هذاك الدواء فعال ويقدر يدير هذيك الخدمه ديالو. كنسمع بزاف باغ اكزومبل الناس تيقولوا داك لا دات مديوره غير باش نبيعوا بلوس، با دو تو. الا كان الدواء يبقى مفيد وما فيه حتى شي خطر طوال الحياه ما كاين حتى مشكل. ولكن دون سو كا دو فيغور ديال لي ميديكامون بحال لي زاليمون بحال الماكله كيكون اون دات دو بيرامبسيون جينيرالمون كتكون بعيده، دونك كتخلي اون بيريود مناسبه للتعامل مع الدواء. دونك نورمالمون يفو فريمون ريسبكتي ديك لا دات دو بيرامبسيون باش نتجنبوا كاع الاخطار وما ناخذوش دي. وما خصناش نبقاو نديروا مجموعه من التاويلات الخاطئه، ما نبقاوش نقولوا لا راه داروا لنا هاد لا دات غير باش حنا ما يمكنناش نغامروا بالصحه ديالنا وبالجسم ديالنا وبالذات ديالنا، حيت شكينا انهم دونك كيفاش نحاولوا اننا نتفاداو هذه المسائل. وعاد كاينين الا سمحتي لي مجموعه من الادويه اللي من غير التاريخ اللي مديور فيهم هذاك هما مسدودين، وهذا الشيء اللي خصهم يعرفوا الناس، حيت بالنسبه لهم الدواء راه يقدر يبقى، حيت كاين ادويه اللي فيهم باغ اكزومبل عام، كاين ادويه اللي فيهم عامين مثلا، ولكن الناس من نهار كيتحل هذاك الدواء كيبقاو يستعملوه حتى كتسال هذيك لا دات باغ اكزومبل. هنا الدواء خاصو دي كونديسيون ديال لا كونسيرفاسيون في الدار باغ اكزومبل. خاصنا نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع الدواء باش يبقى لو بلو سيف بوسيبل. دونك الدواء نورمالمون خاصو يكون في اون بواط ديال الدواء اختصاصيه بالدواء. اول حاجه اللي خصنا نحترموها بور الدواء ان جينيرال، انا جو بارل با دي كا بارتيكولير فحال لي كولير فحال لي سوبو فحال لي سيرو. جينيرالمون انا جو بارل دو كومبريمي ولا دو جيلول. وين غنبداو بهم دابا؟ الاقراص والكبسولات. غنبداو بهم كابسولات. خصهم يكونوا في ان تمبيراتور امبيانت، ça veut dire من 25 حتى 30 درجه. داكور. نورمالمون خصو يكونوا في ان انفيرونمون اللي ما تيكونش فيه لوميديتي. دونك كاع البلايص بحال لا سال دو بان اللي كتكون فيها الدوش وكطلع فيها لو طو ديال لوميديتي بزاف، الدواء كيولي عنده فيه خطر في داك لونفيرونمون. اون بلوس دو فيت اللي كتولي درجه الحراره في لا سال دو بان كتطلع en fonction de l'activité ou les douches ou de هذا. donc l'humidité plus la température كيخليو الدواء يخسر. donc الدواء ما خصوش يبقى في لا سال دو بان. ثاني حاجه
نجنبوا باغ اكزومبل الكوزينه كتسخن كيكون فيها لي فور كيكون فيها الثياب دونك كيكون فيها درجه ديال الحراره كتكون طالعه دونك هاد الدرجه هذه كتكون خطر على الدواء. ثالث حاجه نجنبوا كاع لي بلاكار ولا لي تيغوار اللي تيكون فيهم اشعه الشمس كتكون عاطيه في ان مومون ديال النهار اللي كيخلي ديك البلاصه كتسخن اي دوكو كتخلي الدواء ما كيبقاش اوسي دون اون تمبيراتور اللي كتكون مناسبه ليه سا فو دير entre 25 et 30 دوغري. ولكن ما نمشيوش غالطين باسكو لي كومبريمي كيقدروا يتجنبوا يقدروا يستحملوا ان تمبيراتور كتكون حتى 40 درجه ولكن ماشي طوال العام كتكون اون بيتيت بيريود اللي كتقدر تستحمل فيه ديك الدرجه العاليه. هادو بور لي كومبريمي داكور. ولكن بور دوطخ فورم بحال باغ اكزومبل لي سوبو كيكونوا في لا فورمولاسيون ديالهم كتكون فات باش كيكونوا باس من ليتا سوليد سا فو دير قاصح ليكيد في الجسم فاش توصل ان تمبيراتور اللي اكثر من 27 درجه. دونك فاش كنخليو لو سوبو في الصيد باغ اكزومبل فاش يكون لا كانيكول كتطلع درجه اكثر من 27 28 30 درجه هذا خطر لي سوبو كيوليو ليكيد كيخسروا ما كيبقاوش في ليطا اللي خصهم يكونوا فيه بور لوتيليزاسيون. واش داكشي علاش دائما حنا كنديروهم في الثلاجه؟ الوغ فاش نورمالمون فاش تيكون الشتا ولا لا تمبيراتور ما تكونش اكثر من 27 28 هذيك الساعه ما كاين مشكل كيبقاو في ان انفيرونمون اللي تيكون فيرمي هيرميتيك كيكون سان هوميديتي باسكو لوميديتي هي تري امبورطونت. سينون فاش تيكون لا تمبيراتور طالعه فو ميو ميتر دون دي ساك هيرميتيك ديال ونديرهم في الثلاجه في البرد. دونك هادو بور لي سوبو الاحسن باش نحافظوا عليهم اكثر. ثالث حاجه اللي بغيت ندوي لكم عليها هما لي كولير اللي كيديروا في العين دونك التقطيرات دونك لي كولير عندهم دي بريكوسيون بلوز امبورطونت. دونك لو كولير تيكون فيه دي اجون انتي بكتيريان ياك فاش تيكون دي اجون انتي بكتيريان اللي تيحميو البرانسيب اكتيف اللي تيكون في لو كولير كنقدروا نخليوه نستعملوه 30 يوم ابري لوفيرتور من بعد لوفيرتور ديال لو فلاكون داكور. ابري الا ما حليناش نقدروا نستعملوه حتى لا دات دو بيرومبسيون داكور. دونك دون لو كا ou حليناه ou c'est un collier اللي تيكون un flacon donc 30 jours. ولكن pour les دوزات هذوك لي بتيت دوزات اللي كنستعملوا باغ اكزومبل العين اللي كتكون ناشفه هذوك لي دوزات اكزاكتومون الغلط اللي كيديروا بزاف ديال الناس اللي تيقول لي كيرجعوا بالدواء وتيقولوا لي لو سيروم حرقني في عيني دار لي دي بيكوتمون ولات عيني حمراء. الوغ مع هاد لي سيروم ولي دوزات il faut être très vigilant علاش حيت ما تيكونش فيهم داك لاجون انتي بكتيريان دونك فاش كيتحلوا كيوليو ان كونتاكت افيك لونفيرونمون حنا عارفين بان عامر بلي بكتيري دونك ما كيبقاش الحمايه. دونك لوتيليزاسيون ديالهم اي لي غارانتي بوندون 12 heures 12 ساعه 12 ساعه كيكون لا بروليفيراسيون ديال لي بكتيري ما كتكون مازال ما دارتش ولكن ابري 12 ساعه سا فو دير لو لوندومان لو سور لوندومان ما يمكنناش نعاودو نستعملوا لي دوزات خصهم يتلحوا في الزمن. دونك هادو هما لي بريكوسيون ابو. انا متفق معك حيت بزاف ديال الناس ما كيردوش البال سورتو في التعامل ديالهم مع التقاطر. هذه مساله مهمه بزاف ديال الناس افيكتيفمون بزاف ديال التقطيرات اللي حنا راه معروفين كيديروهم الناس واخا ما خصهمش يبقاو يديروهم الا باستشاره الطبيب العيون واش هضرنا عليه في مجموعه من الحلقات في صباحكم مبروك. التعامل مع التقطيره كتبقى عندنا التقطيره حتى كتسرى لاطات ديالها ما كنعرفوش انه ماكسيموم كيف ما قلتي كيف ما كاينين تقطيرات اللي كاينين قل. وفاش نحلوا لو فلاكون اللي كيبقى 30 يوم خصنا نقيدوا عليه لا دات ديال لوفيرتور باش يبقى معلم ونحسبوا عليه 30 يوم ومن بعد نلوحوه. ثاني حاجه بغيت ندوي لك عليها نحن دوينا على لو فات اللي خصنا نلوحوه الدواء ما كيتلاحش نيمبورط او افيكتيفمون. نورمالمون الدواء فاش كيسالي ولا فاش ما كيكونش تستعمل وفات عليه لا دات دو بيرومبسيون ما كنلوحوهش مع لاليمونطاسيون ما كنلوحوهش نورمالمون في البيئه باسكو كيكون ملوث ديال البيئه. دونك في هذه الحاله كيتجمع الدواء من الاحسن ما يبقاش الدواء عامين 3 سنين حتى كيولي نوسيف وتوكسيك ويجي شي واحد يستعملو من بعد ويقدر يكون توكسيك ليه. دونك من الاحسن هو انه يجمع الدواء ويجيبوا لا فارماسي. داكو من الاحسن حيت لي فارماسي
فارماسيان عندهم التقنيه ديالهم وعندهم الطريقه ديالهم باش كيتخلصوا من هذه الادويه هذه، فهذه مساله مهمه هذه كنشكرك عليها اللي شرتي ليها، حيت التخلص من الدواء ما كنتخلصوش منه حنا بطريقتنا الخاصه، حيت كاين الناس اللي كيمشيو باغ اكزومبل في لي تواليت في المرحاض او لا في كيمشيو لي بوبيل بوبليك او لا نيمبورت وكيمشيو كيلوحوا هذوك الادويه، لا هذاك الشيء يقدر يكون خطر حتى على مجموعه من الحيوانات مثلا اللي تقدر حتى هي السمك افكتيفمون الاسماك في البحر مثلا، مجموعه من الحيوانات كنعرفوا باغ اكزومبل القطط اللي كتمشي لهذوك لي بوبيل بوبليك تقدر تاكل شي دواء باغ اكزومبل ونتسبوا في الوفاه ديالها، دونك حنا ما غاديش نبغيو نوصلوا لهذا الشيء. غادي نبقاو دائما سمحتي لي في الادويه بعد ما تكلمنا على هاد التقاطر اللي حتى هما مهمين ان نعرف كيفاش نستعملوهم. كاين الحقن لي زانجيكسيون، كنعرفوا ان بزاف ديال الناس كتجي الظروف فاش كتشري لي زانجيكسيون وكتبقى عندك واحد الكميه في الدار، هذيك الكميه ديال هذوك لي زانجيكسيون اللي كيبقاو عندنا في الدار كيفاش خصنا نحافظوا عليها؟ دونك سا ديبون لانجيكسيون. انا كنصح باش نشوف لا نوتيس هي اللي كتكون مع الباكي ديال الميديكامون ولا ديال لي زانجيكسيون، حيت كل انجيكسيون خاصها لي بريكوسيون ديالها. عندي اون ريمارك بارابور لي زانجيكسيون، باغ اكزومبل لي جون اللي عندهم لو ديابيت دو تيب 1 اللي عندهم انسولينو ديبوندون اللي كيخصهم يجيبوا الانسولين من برا، دونك هاد الانسولين خصني بغيت نعلمهم بان الانسولين كيقدر يبقى 30 يوم بلا ما يكون في الثلاجه، حيت بزاف ديال الناس ما كيولي عندهم مشكل ديال الانسولين، ما عندهمش كيفاش يديروا ليه باش يديوه معاهم ولا باش يسافروا به ولا شحال من حاجه. انا بغيت نقول لهم بان الانسولين كيبقى توتافي يوتيليزابل وما تيخسرش 1 موا سون ريفريجيراسيون و سون ثلاجه. نعم. اون اوتر شوز اللي بغيت ندوي عليها بارابور الاحتفاظ على الدواء، دونك من الاحسن خاصنا نخليو الدواء في لا بواط دوريجين، داك لا بواط ان كارطون كتحمي لا بلاكيت من لانفيرونمون. دونك من الاحسن كو سا سوا بور لي كومبريمي، كو سا سوا بور لي سيرو، كو سا سوا بور لي كولير، كو سا سوا بور ليكان، سورتو اوسي لي كوزميتيك تيجيو اوسي في ان امبالاج، داك لامبالاج كنجيو نلوحوه في الزبل ان كارطون باش يبقى مقاد في لا سال دو بان، اوكي كيكون كيبقى احسن، ولكن تيكون بلوز اكسبوزي داك l'emballage en carton كيحميه. دونك من الاحسن نخليو لي زامبالاج لي برودوي في لي زامبالاج ديالهم. نعم. واش من الاحسن ان هاد الادويه ديالنا كلها اللي تكلمنا عليها تكون عندنا اون بواط فارماسي باغ اكزومبل في الدار؟ كنعرفوا بزاف ديال الناس اللي كيحطوا الدواء فين ما كان في الدار، واش من الاحسن ان تكون واحد العلبه مخصصه للادويه؟ اكزاكتومون، تكون لي فلاكون فيرمي باش ما يكونش تسايل ما يكونش كونتاميناسيون بارابور لي ميديكامون. خصها تكون ديك العلبه dans un environnement اللي غيكون بارد، ما يكونش تضرب فيه الشمس وما يكونش فيه لوميديتي، بعيده من لا سال دو بان. اون اوتر شوز اللي بغيت ندوي لك عليها مروان سي لو ترونسبور ديال لي ميديكامون. الناس فاش كيسافروا اما غيمشيو في الطياره ولا اون فواتور كيولي داك لو ترونسبور ديال لي ميديكامون مشكل. دونك نعطي كلكو نصائح بارابور للترونسبور. دونك نهضر بارابور لو كاد فيغور ديال لا فواتور. لا فواتور كتكون باغ اكزومبل في لو كوفر، الا جينا نديروا لي باغاج في لو كوفر معاهم لي ميديكامون، لو كوفر تيكون سخن من القدام ديال لا فواتور، حيت كيكون كضرب فيه الشمس اوتوماتيكمون الدرجه ديالو كطلع. دونك يفو ايفيتي باش نحطوا لي ميديكامون في لو كوفر. من الاحسن نديروه في ان ساك ايزوتيرم. داكور، لي ميديكامون اللي كيستحملوا لا تمبيراتور امبيونت من 25 حتى 30 درجه في ان ساك ايزوتيرم بلا ما نديروا ليه شي حاجه تبردات اللي غيبردوه. باغ كونطخ لي ميديكامون اللي مكتوب عليهم اللي خاصهم يكونوا ما بين 2 و8 ديال الدرجات اللي خاصهم يبقاو في لو فري، هذيك الساعات كنديروا ان ساك ايزوتيرم ولكن ريفريجيري، كنزيدوا ليه ان اليمون الثلج اللي غيقدر يبردو. نعم. دونك هذا dans le cas de figure de la voiture. فاش نسافروا en avion في الطياره les médicaments ils sont transportés حتى هما في un sac isotherme ياك، ولكن ماشي dans la valise en soute. vaut mieux les garder يمشي معنا bagage à main. tous les médicaments ما خصهمش يمشيو كيف تكون une différence de pression, une différence de température، والله اعلم les conditions فين تيكونوا les bagages. donc vaut mieux éviter de poser هادشي في les bagages. نعم، هادو دي زاستوس مهمين كنشكرك عليهم بزاف زينب، حيت بزاف ديال الناس هما محتاجين لهاد المعلومات هادو باش هذاك الادويه ديالهم ما تفقدش هذيك الفاعليه ديالها. غادي نمشي انا وياك وغادي نتكلموا شيئا ما على لي برودوي كوسميتيك اولا مستحضرات التجميل اللي حتى هما ما كيخطاوش اي سيده ضروري ما كيكونوا عندها المواد ديال التجميل ديالها، فحتى هاد المواد التجميل خصنا نعرفوا نتعاملوا معاهم بيان سور. اليوم شنو هو التعامل الصحيح لحفظ مواد التجميل؟ الوغ نعطي اون بريكوسيون.
فاش que ça soit pour الضوء ولا مواد التجميل فاش كنعرفوا لو برودوي عنده اون سيغتان كولور شي لون او شي ريحه معينه ونحلوه ولقاوه تبدلات من الاحسن ما نستعملوش ça veut dire que كانت تبدلات شي حاجه في لا كومبوزيسيون ولا كومبوزيسيون ما بقاتش اوموجين بحال الاول دونك نجنبوا طول لي برودوي اللي غيكونوا تبدلوا دونك حنا عندنا باغ اكزومبل لي برودوي كوزميتيك en général عندنا اون فاز aqueuse اللي كتكون فيها الماء و une phase huileuse اللي كتكون فيها الزيت دونك هاد لي فاز كيكونوا ميلانجي اون ا لوتر باش كتعطي une phase homogène ما كيبان لك لا زيت لا ماء كتكون une phase homogène كتجي لا تيكستور هي هذيك pour l'application في لابو دونك هاد لا تيكستور هادي سي سكي بيرمي لا بينيتراسيون في ليبيديرم دونك فاش تكون عندنا une phase huileuse تكون عندها une affinité مع لا كومبوزيسيون ديال البشره ديالنا وكتخلي لو برودوي يدخل في البشره بطريقه مزيانه دونك فاش تنشوفوا بان لو برودوي بقى بزاف محطوط وفاش نحلوه بعدا فاش نحلو اون كريم خصنا نخلطوها il faut toujours le faire هادشي سي quelque chose qu'on oublie de faire خصنا نخلطوا لا كريم قبل ما نحلوا لو فلاكون وفاش نحلوه ونلقاو شي حاجه تبدلات في لا تيكستور ولا ولات ميها ولا شي حاجه فو ميو ايفيتي بالنسبه لي تيوب اللي كيكونوا فيهم لي كريم حتى هما كيفاش نعرفوا انه فاش كتكون اون بواط ولا هذه حنا كنحلوه وكنشوفوا مي فاش كيكون عندنا ان تيوب ما كنعرفوش نحلوه ونديروه شويه في يدينا ونشوفوا لا تيكستور واش تبدلات هادشي في دون لو كاد فيغور اللي بقى محطوط بزاف ولكن خصنا نعرفوا بان ميم لي كوزميتيك chez nous في لا فارماسي تيكونوا avec une date de péremption Donc, c'est des choses qui sont contrôlées. La composition fait aussi des antibactériens, des excipients. Les excipients, هما مواد آخرين اللي كيجيو مع le principe actif اللي كيدير l'action ديالو. وداك les excipients كيخليو la formule تبقى stable. Ou après une certaine date de péremption, exactement بحال les médicaments, les cosmétiques تيقدر يتبدل après une date de péremption. نعم. وحتى هو خصنا كنظن نلاحظوا ونقراو هذوك لي نوتيس اللي كيكونوا مع الكريمات ومع المستلزمات ديال التجميل حيت بعض المرات كاين اون دات مثلا كتكون عندنا فيه عام هو مسدود ولكن فاش كيتحل كتكون غير واحد 3 موا ولا 6 موا فيغور اوسي اللي كتكون اون دات دو بيرامبسيون بوحدها داكوغ هذاك الا ما عمره ما تحل دون سيغتان كا ان برودوي اللي كيكون un petit flacon qui est comme محلول وكيكتبوا عليه اما 3 mois واما 6 mois واما 12 mois واما 24 mois هذاك لو مومون خاصنا اون دو ريسبكتي ديك لا بيريود ونعقلوا وقتاش حلينا لو برودوي خاصنا نكتبوا فيه جو بونس انا من الاحسن نكتبوا عليه باش نعرفوا باسكو عندنا بزاف د الحوايج في الحياه اللي دخلنا دونك فورسيمون صا ما كنديوهش فيه دونك جوستومون نعرفوا وقتاش حليناه وشحال الوقت داز موراه باش تبقى دائما لو برودوي اللي غنستعملوا سلمي للجسم نعم وهذا هو اللي مهم حيت بعض المرات كيدوز التاريخ ديال الصلاحيه ولا ما كنعرفوش نستعملوه بطريقه صحيحه وكنضروا البشره ديالنا وهذا هو اللي كيشكل خطوره على بزاف ديال السيدات مؤخرا لي كريم سولير حتى هما اي سون ستابل في اون سيغتان بيريود الا جينا نستعملوها 3 سنين من بعد peut-être que la formule ما تبقاش stable ou la protection ديال الشمس ما تبقاش مقاده دونك زي بالنسبه لي كنعرفوا ان بزاف ديال السيدات كيستعملوا هاد المستحضرات ديال التجميل يا اما كريمات والغالبيه باغ اكزومبل فاش كيكونوا دي تيوب ولا حتى دي بيتيت بواط كيخليهم محلولين مثلا كدير منها وكتخلي هذيك لا بواط او لو تيوب محلول وكتنساه واحد 24 ساعه ولا يومين وهو محلول حتى كتبغي تستعملو عاوتاني عاد كترجع عاوتاني هذا سي فريمون بزاف الناس كيوقعوا فيها هنا واش هذاك لي كريم كسوا لي ميديكامون ولا لي كوزميتيك الا تستعمل خصو يعاود يتسد الا بقى محلول الا بقى محلول يقدر ينشف لا كومبوزيسيون ديالها تولي قاصحه دونك ما كتبقاش اوبتيمال لوتيليزاسيون و سورتو المشكل اللي كيتعرض ليه سو جون دو شوز اللي هو انه كيكون لي اون كونتاكت مع لي بكتيري وكيولي عندنا اون بروليفيراسيون ديال لي بكتيري في لا كريم وكتولي عامره بلي بكتيري ولا كان عندنا شي جرحه ولا شي حاجه كتولي عندنا لي بكتيري proliférer en contact مع الجرحه مع الدم و دون سو كالا كنعرضوا راسنا اون انفيكسيون دونك هادو بالاخطار اللي يقدروا يوقعوا فيهم مجموعه ان اوتر كونساي بارابور لا كوزميتيك دابا كنشوفوا بزاف ديال لي برودوي ديال التجميل ديال البشره تيكونوا سو فورم دو بو كيتحلوا كيكون ان بو بحال كيتحل اكزاكتومون دونك انا لو كونساي اللي كنعطي اشاك فوا هو ما نبقاوش نديروا ابليكيو لا كريم بصبعنا
داكور. حيت فاش تكون ديجا بوغ ابليكي اون كريم في وجهنا خصنا نغسلوا ايدينا مزيان باش نحيدوا لي بكتيري اللي تيكونوا في اليدين ولكن سورتو بور سو جون دو كريم لا كريم الا درناها بصبع كتولي لا كريم ان كونتاكت مع لونغل مع تحت لونغل اللي كيكون فيها دي بكتيري وكنجيو كنديروا داكشي في وجهنا دونك فو ميو سبيسيفيي واحد معلقه صغيره ولا ان بيتيت سباتول اللي غنخليوها مع لو بو اللي غنبقاو نستعملوها اشاك فوا اون فوالا ديزانفيكتي باش نحيدوا منها لي بكتيري اللي غيكونوا فيها. الا سمحتي لي زينب في ثواني معدوده التعامل ديالنا مع الزيوت الاساسيه دوك لي زويل اسونسيال اللي ولينا حتى هما كنشوفوهم اللي هما طبيعيين واش حتى هما عندهم واحد المده ديال الصلاحيه؟ Normalement pas. On va utiliser l'huile végétale اللي كنستعملوا لتجميل البشره. En général ils sont plutôt stables حيت سي ناتوريل مي الا تبدلات فيهم الريحه ولا كيوليو كنقولوا بالفرنسي زون غانسي ça veut dire que بقى tellement longtemps في مسدود ولا محلول ولا هذا que لا فورمول ديالهم كتبدل سي فري مع الشمس مع مجموعه من كيخسر المسائل. الا تبدلات شي حاجه في ان برودوي نحيدوه نعم من الاحسن. كنشكرك بزاف زينب اولا لا فارماسيان 2.0 على هاد النصائح اللي عطيتينا اليوم واللي غادي تساعد بزاف ديال الناس في حياتهم اليوميه.